عليك السلام يا صالح. عمي، أهلا أهلا بك يا عمي. أطلت الغيبة هذه المرة يا عمي، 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 أطلت الغيبة هذه المرة يا عمي. اطمئن يا عمي، اطمئن يا عمي، اطمئن يا عمي، اطمئن يا عمي، اطمئن يا عمي. أموالك بأمن وأمان، أموالك بأمن وأمان، أموالك بأمن وأمان، أموالك بأمن وأمان، أموالك بأمن وأمان. تفضل اجلس يا صابر، تفضل اجلس يا صابر، تفضل اجلس يا صابر، تفضل اجلس يا صابر، تفضل اجلس يا صابر. نصف الأموال بالتمام والكمال، نصف الأموال بالتمام والكمال، نصف الأموال بالتمام والكمال، نصف الأموال بالتمام والكمال، نصف الأموال بالتمام والكمال. بالتمام والكمال. لا درهم زيادة ولا درهم نقصان، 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 لا درهم زيادة ولا درهم نقصان. الدكان لي ولك، الدكان لي ولك، الدكان لي ولك، الدكان لي ولك، الدكان لي ولك. ورثت النصف عن أبي، ورثت النصف عن أبي، ورثت النصف عن أبي، ورثت النصف عن أبي، ورثت النصف عن أبي. النصف فقط، النصف فقط، النصف فقط، النصف فقط، النصف فقط. اسمع يا صالح. نعم يا أبا صابر. اسمع يا صالح. نعم يا أبا صابر. اسمع يا صالح. نعم يا أبا صابر. اذهب واجمع لي الأموال من الذين اكتروا بيوتي واستأجروها. اذهب واجمع لي الأموال من الذين اكتروا بيوتي واستأجروها. اذهب واجمع لي الأموال من الذين اكتروا بيوتي واستأجروها. اذهب واجمع لي الأموال من الذين اكتروا بيوتي واستأجروها. اذهب واجمع لي الأموال من الذين اكتروا بيوتي واستأجروها. لماذا لا ترسل ابنك صابر؟ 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 ولدي خامل بليد، ولدي خامل بليد، ولدي خامل بليد، ولدي خامل بليد، ولدي خامل بليد. لا بأس يا صابر، لا بأس يا صابر، لا بأس يا صابر، لا بأس يا صابر، لا بأس يا صابر. هو أبوك على كل حال، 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 هو أبوك على كل حال. أحسنت، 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 أحسنت. الحقيقة قد أرسلت ابن أخي صالح، الحقيقة
قد أرسلت ابن أخي صالح. الحقيقة قد أرسلت ابن أخي صالح. الحقيقة قد أرسلت ابن أخي صالح. الحقيقة قد أرسلت ابن أخي صالح ليأتيني بالأموال، ليأتيني بالأموال، ليأتيني بالأموال، ليأتيني بالأموال، ليأتيني بالأموال. مهلا مهلا يا جحا، مهلا مهلا يا جحا، مهلا مهلا يا جحا، مهلا مهلا يا جحا، مهلا مهلا يا جحا. ما بك؟ ما بك؟ ما بك؟ ما بك؟ ما بك؟ ألم ترسله إلينا؟ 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 أنا ناديتك فلماذا أنت تناديني؟ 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 جحا لم يكن في الدار. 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 جحا لم يكن في الدار.